تشير خرائط التوقعات الجوية بتأثر مناطق واسعة وسط وجنوب البلاد بحالة جوية جديدة ابتداء من الأحد وتستمر لغاية يوم الثلاثاء المقبل، تتسبب بتساقط أمطار مصحوبة بالبرق والرعد في أماكن متعددة من البلاد، خصوصا في مدن الجنوب والفرات الأوسط، وأقل من ذلك في باقي المناطق. وأضاف أنه قد تشهد مناطق جنوب شرقي البلاد هطول أمطار غزيرة بسبب نزول أخدود علوي بقيم إيجابية يتقابل مع تفاعل سطحي إيجابي ورطوبة بنائية جيدة.